السلام عليكم شباب، شخباركم؟ معكم علي. اليوم راح نلعب map SCP في ماينكرافت. ايش صار بالكتاب مالت ماينكرافت؟ الرود غير صارت مالت SCP. Oh my God. طب انت انا هيك مخلي المنظور ويا lag وال شوف، حتى العالم ما مترسم كامل، بس على الأقل يخفف ال lag شوية. Oh my God يا lag. Okay، كاتل صار قبل شوية، كاتل صار قبل شوية. هسه راح نطلع على map احسن، بس ما اتوقع يتقدم. اليابان قاعد يطلع الصوت. خلنا نرجع للمنظور الطبيعي. كان صوت الرجال عالي، ما الصوت عالي. شوف هنا غرفة، ما ادري، بس المهم انه غرفة طالعة الصورة، ما ادري. اوه اصبر، SCP-053، وذاك ال SCP مرة شفت. انا كنت بغرفته، هذاك البنية تعرفونها صغار بس مرض. اي هاي هنا راسمني بغرفته، ما يستحي. Okay، هنا غرفتها، بس هي ما مترسبني. Okay، ما عادي. هنا SCP-372، اللي هو هذاك ال SCP البعوضة، اللي هو اصلا على شكل الغرفة هاي. Yep، لا تندري انه اعلق هنا ترى. Oh my God، اسف. لا يراد كسر هذا القزاز. الغرفة ما بيها زر، ما طوب. هي ترى الغرفة تو فتحتها ما بيها زر. أقول ما بيها زر، ما راح أطب. هاي الغرفة على فكرة يا شباب، فكرة هاي الغرفة يا شباب، عشان وين طبيت أنا؟ هاي الغرفة هي بس الاختباء، حتى بس يهرب بس فيه تقدر تختبئ بيها، بس المشكلة ما تقدر تطلع. إنه هو من نوع يوكليد. Okay، مو يوكليد، هذا نوع المسالم. 41، لا قصدي 914. طيب يعني هو أنا لا أراه. أوه انفتحت والله، ال animation مال الفتح حلو. غرفة فارغة. لازم يكونون اثنين هنا تقريبا، واحد هنا يضغط الزر. ما زين لوحدي بهذا المرة. لا انا سديته. افتح افتح افتح، هذه سده. كيف افتح؟ البلوكة سريعة الانكسار في هاي درت مغيرين شكله. اعطيني اياه. هذا هنا وهذا، شكرا. خلاص خلنا نطلع منه، ما بحاجة. فيديوهات البقية كلها عن ماينكرافت، لأن ترى أنا أحب ماينكرافت. شوف هاي الغرفة هنا، لا مو هاي الغرفة الرئيسية، وهاي الغرفة تقريبا أتذكر بس طبيعة الدمج. لو لا، غرفة SCP-106 هنا. صعب هذا، يفتحن اثنين شكله. Yep، يفتحن اثنين هن. طيب ها شبيه هنا معلق باب خرا، يعني مو باب خرا بس عشان لازم. هاي هي الغرفة الرئيسية، بس يهرب هنا تقريبا. هنا غرفة SCP-096، هنا القضبان لا يهرب. بس اريد هناك اطب، ومو من هناك SCP. خاصة انا مو خبير على المنظمة ومكانها، مو خبير كلش عليها. أعتقد نكسر هذا الحديد راح يستغرقني مدة 100 ساعة. بعد 5000 سنة إذا تكسر لي حديدة وحدة، وبعدني ما كسرتها، بس يلا راح أكسرها بعد سنتين. أكيد راح تملون، بس شوية، بس راح أكسر هاي. وأخيرا قدرت أكسرهن اثنينهن. والله واحلف بالإمام العباس ما استعملت creative. ايش هاي؟ شوفوا الباب ايش قد قوي، الا انه كان من، قلت لكم كان من خشب، هو كان من stone، بس شوي راح يطول اكثر. يعطني قطع الفيديو مرة ثانية. يلا يا اخي تكسر. 1 2 3. المعلومة هاي الغرفة خرا، بس أقول لكم المعلومية، 5 ساعات وانا عودايد اطبيها، قاعد اطب لها غرفة خرا، بس يمكن القى ممر سري. okay مستحيل، بس انا القى ممر سري يخرب بال map. خلطوا لهنا. أو لا، ما نبي نطب هناك، شفنا الغرفة قمت لقالنا غرفة ثانية، ارجع للبداية، ارجع للبداية، ما ادري شنو ونقني. ها غرفة هيك ما يصير لي هنا، ارجع لنفس الغرفة. okay، رجع هذيك الباب معطل. المفروض نصعد. أبا عندي بطاقة بال inventory، ما افتهم اي شي. بس اروح لهاي الغرفة، شكلي بيها لعنة بيها. بس افتح البيبان. yes، فتحتها. أربعة من جديد، قصدي من جديد. نروح هنا. كنت أدري يا ورع. كما أتعب روحي هواي، راح أكسرها وقبل ما أكسر الباب تقريبا. قبل نكسر هو باب iron. الحمد لله. طيب باب بي هنا حفرة قبل ما راح فوق. شوفت حتى هو ماسك poster. قاعد افتح بيبان ما ادري وين. مرة ثانية بعد 5000 سنة كتل قال SCP، وأخيرا 066. الباب معطل، إن الباب معطل. 5000 سنة عاون تكسر باب واحد، وين هيك؟ يا الله. طيب الغرفة ما بيها الكائنات، بس الغرف فيهن. شكلي راح انزل map من جديد واصلح على بعض الغرف ونلعب كلاعبين عاديين نفس بالمنظمة، واخذ skin اللاعب العادي بالمنظمة اللي لبسه برتقالي، هو هذا. يوجد اي شيء هم يحطونه هنا ويسوون عليه عدل، لأن يطلع هو حتى يقفل يطلع له صوت عالي. ماشي بيه شوية أحمر. شنو هذا؟ potion؟ ها potion رأيي، كل ما أجي هناك راح أصعد ال potion. حلوة حلوة. هنا يحطون سجينين بالمنظمة حتى يعترفون. هناك حارس يم الباب، المفروض حتى ما يطلعون ويهربون. بيضل معلق. مكان ثاني هنا. اوه، الحمد لله انا جيت. يا شباب، هاي اخير غرفة حنطب، لا، مو اخير وحدة، يا مو اخير، هاي اخير غرفة حنطب لها من الفيديو. خوش، المهم وصلنا للفيديو. اتمنى عجبتكم هاي الحلقة. حطوا لايك القناة وفعلوا جرس التنبيهات. فبس، السلام عليكم. شوف كسر الماء. المهم، فبس، السلام عليكم، bye bye.